Salam alaikum. Fin de la vidéo, بغيت نشرح لكم واحد لا بارتي très importante في la comptabilité analytique ou la partie très importante باش قبل ما نبداو ليكو. دونك في هاد لا فيديو غنشرح لكم لا ميثود دي سيكسيون اناليتيك او اللي كتسمى aussi la méthode des centres d'analyse. وهاد لا ميثود هادي هي لا باز، هي لا بارتي لا بلوز امبورطونت في الكونتابيليتي اناليتيك. الا ميتريزينا كيفاش نعملوا الكالكول ديال لي شارج انديريكت و كومون فا لي ريبارتير سولون لا ميثود ديال لي سيكسيون اناليتيك. هاد لا ميثود هادي هي بها كيبدا ليكزارسيس، يعني اي اكزارسيس كونتابيليتي اناليتيك بور كالكولي لو كو خاصني ضروري نبدا بلا ميثود دي سيكسيون اناليتيك او لي سونتر داناليز. يعني حنايا كنعرفوا ان حنايا بيان سور هاد لا ميثود اول حاجه غنهضروا فيها على لا ميثود ديال دو كالكول دو كو كومبلي. و pour calculer le coût complet كيخصني كنعرف بان la méthode, le principe de la méthode du coût complet se base على ان les charges de la comptabilité analytique sont réparties ou la classées en charges directes et indirectes. يعني les charges en comptabilité analytique d'exploitation. La comptabilité analytique d'exploitation, c'est une comptabilité de gestion où il y a l'exploitation. Il y a l'exploitation. Charge de la comptabilité analytique qui il a deux catégories. Les charges qui sont indirectes ou des charges qui sont directes. Voilà, je vais plutôt commencer par les charges directes et les charges indirectes. شنو هما les charges directes? Les charges directes, la définition ديالهم هما les charges liées directement au produit. حيت هاد la classification a dit donc les charges selon le produit. إذا بغينا نكلاسيو en fonction du produit, les charges اللي عندنا في la comptabilité analytique كاملين هما soit des charges directes soit des charges indirectes. شنو كنقصدوا بلي charges directes? Les charges directes هما les charges qui sont liées directement au produit. مرتبطين بصفه مباشره بالبرودوي ولا اوترومون دي كيبانوا في لو برودوي. شنو هما هاد لي شارج؟ مثلا لا ماتيير بروميير لنفرض حنايا كنصنعوا هاد لو برودوي هذا، لا ماتيير بروميير اللي كتدخل فيه راه كتدخل فيه بصفه مباشره. اذا لي ماتيير بروميير سون دي شارج ليي ديريكتومون او برودوي. اكزومبل لا ماتيير بروميير. Exemple, la main-d'œuvre directe. شنو هي la main-d'œuvre directe? Qui est العاملة. Donc le travail des ouvriers, c'est une charge qui contrôle directement le produit, etc. Donc les plus principales sont des titres d'exemple. Ou les charges indirectes. شنو هما les charges indirectes? Les charges qui sont liées indirectement au produit. Les charges اللي ضروري نصرفوهم ومرتبطين بالبرودوي ديالنا بصفه غير مباشره. بحال اش؟ لو ترونسبور، لا بوبليسيتي، لي شارج لوكاتيف، الكرا، لو لويي، لي زانتيغي. يعني سون دي شارج اللي مرتبطين بالبرودوي بصفه غير مباشره. دونك لي شارج انديريكت اللي عندنا اكزومبل غنهضروا على لا لوكاسيون، غنهضروا على لا بوبليسيتي، غنهضروا على لو ترونسبور، etc. Ce sont des charges liées indirectement au produit. مزيان. دابا حنا عرفنا ان لي شارج اللي كنخدموا بهم في كو كومبلي هما دي شارج ديريكت ou bien des charges indirectes. Les charges directes sont liées directement au produit ou les charges indirectes sont liées indirectement au produit. يعني مرتبطين بصفه غير مباشره بالبرودوي. دونك هاد لي شارج كيفاش غنحسبوا بهم لو كو؟ حنا كنعرفوا ان لو كو كومبلي شنو كيقول لو برينسيپ دو كو كومبلي؟ لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك كاملين que ce soit direct ou là indirect, شنو خصنا نعملوا لهم؟ خصنا نحسبوا بهم لو كو. اذا finalement le coût complet شنو كيساوي؟ كيساوي les charges directes زائد les charges indirectes. هذه هي لا باز. علاش؟ لان اصلا لو كو هو l'ensemble des charges. وبما ان les charges ديالنا sont directes et indirectes,
اذا لو كو كومبلي هو لي شارج ديريكت زائد لي شارج انديريكت. بالحق كيفاش اون فا ريبارتير هاد لي شارج، كيفاش غندخلوهم، كيفاش غانتيغريوهم دو لو كو ديال البرودوي ديالنا، كيفاش غادي نعرفوا نجمعوا هاد لي شارج ونقسموهم وندخلوهم في برودوي. هني كنعرف انا الا كنت كنصنع هاد البرودوي هذا لي شارج اللي غادي يدخلوا لي في هاد لو كو ديال البرودوي، خصني نعرف لا ماتيير بروميير، لو، ليليكتريسيتي، لينيرجي، لا مان دوفر، لي سالير، لا بوبليسيتي، توت لي شارج اللي كتعملوا لون سوسيتي خصهم يدخلوا في هاد البرودوي. فينالمون لو كو ديال هاد لو برودوي هو يعني انني نعرف شحال كيتقام ليا، شحال كتدخل فيه لا ماتيير بروميير، شحال ديال لانرجي، شحال ديال سالير، شحال ديال زامبو، شحال ديال ليليكتريسيتي، شحال كلشي توت لي شارج اللي كنخلصوهم في لاكتيفيتي ديالنا كلشي خصو يدخلوا في هاد لو كو هذا باش يعطيني في الاخر التكلفه الاجماليه. هذيك التكلفه الاجماليه هي اللي بها غنقدر نزيد عليها لا مارج بينيفيسيير ونحدد لو بري دو فونت ديالي. اذا لا باز دو كالكول كامله هي لو كو هذا، خصني نعرف شحال كيتقام. اذا لا ميثود دو كو كومبلي شنو كتقول؟ ان لو كو ديال البرودوي il est calculé à la base des charges كاملين، la totalité des charges est incorporée dans le coût. و هاد لي شارج سوا يكونوا ديريكت ولا انديريكت غادي يدخلوا. بالحق كاين واحد لا لوجيك، واحد لونشينمون اللي غنخدموا به. دونك لي شارج دو لا كونتا اناليتيك ديكسبلوطاسيون قلنا كاين فيهم لي شارج ديريكت وكاين فيهم لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت شنو هما لي شارج ديريكت؟ لي شارج ديريكت سون سوبيس، هما لي شارج اللي قلنا لا ماتيير بروميير، هما لي شارج اللي قلنا لا مان دوفر ديريكت ايتترا. شنو كنعملوا لهم؟ كنعملوا لهم دي كالكول سامبل. علاش؟ il est très facile de savoir بشحال ديال لا ماتيير بروميير كتدخل في برودوي. il suffit de savoir شحال انا مثلا هاد الماركور هذا كيتعدل بالبلاستيك، غنشوف شحال كيدي لي ديال البلاستيك، والبلاستيك كنعرف بشحال كيتشرى. دونك شنو غنعمل؟ كونتيتي فوا بري يونيتير ديال البلاستيك غادي يعطيني لو كو ديال يعني شحال دخلت ديال البلاستيك. الا بغيت نعرف لا مان دوفر ديريكت شحال كتدخل لي لا مان دوفر هاد الماركور هذا، شنو خصني نعمل؟ نحسب الخدامه اللي كيخدموا هاد البرودوي هذا كل واحد شحال كيتخلص نص ساعه، وهاد البرودوي شحال كيدي سوايع، وغنضرب لا كونتيتي فوا بري يونيتير وغادي نحسب لو كو ديالو. اذا لي شارج ديريكت كي سوبيس دي كالكول تري سامبل اي سون افيكتي او كو ديال البرودوي. يعني ملي غنجي نحسب لي شارج ديريكت غادي نقولوا لو برانسيپ دو لا ميثود دو كو كومبلي كيقول بان لي شارج ديريكت سوبيس دي كالكول سامبل، يعني دي كالكول دو جونغ كونتيتي فوا بري يونيتير كيساوي مونطون، يعني ابسط كالكول كاين. وهاد لي كالكول سامبل على لا سويت دو كوا كنعملوا لافيكتاسيون ديال هاد لي شارج او كو كومبلي. لي شارج انديريكت بيان سور هاد لي شارج ديريكت غيتحسبوا سولون دي كالكول سامبل ويتافيكتاو او كو، يعني يدخلوا يتم الحاقهم بلي كو، دونك غندخلوهم في لو كو. بالحق لي شارج انديريكت هاد لي شارج انديريكت فحال اللي قلنا الكرا، فحال اللي قلنا لا بوبليسيتي ترونسبور. اسكو سي فاسيل انني نعرف شحال لا كونسوماسيون ديال اللي غادي نحسب ديال الكرا لو لويي، شحال كل برودوي فابريكي غيتحمل ديال الكرا غندخل فيه ديال الكرا، وشحال لا بوبليسيتي ديال شاك بور شاك برودوي فابريكي غنقدر ندخل فيه، شحال لي شارج فينونسيير. مثلا عندي دي زانتيري كنخلص واحد كريدي وديك الكريدي عنده دي شارج فينونسيير، يعني لي زانتيري، ديك لي زانتيري سون دي شارج. هادوك لي شارج كيفاش غنعرف ندخلهم في لو كو ديال البرودوي؟ يعني سي ان بو ديفيسيل. الوغ دو كو شنو خصني نعمل؟ لي شارج انديريكت جو دوا اولا هاد لي شارج ديريكت جو دوا لي ريبارتير، نعمل لهم واحد التقسيم، واحد التوزيع. جو دوا لي ريكالكولي سولون لا ميثود ديال لا ريبارتيسيون، توزيع. وهاد لا ميثود هي لا ميثود دي سيكسيون اناليتيك او بيان لا ميثود ديال لي سونتر داناليز. اذا لا ميثود هنايا اللي غتقول لي كيفاش غادي نعمل هاد لا ريبارتيسيون. اذا لي شارج انديريكت سوبيس لا ريبارتيسيون فو كيفاش selon la méthode des sections analytiques. ou la méthode la méthode section analytique كتسمى ou bien des centres d'analyse. ماشي دو ميثود كل وحده بوحديتها، هادو بجوج بيهم اسم واحد نفس لا ميثود، جوج الاسماء نفس لا ميثود. يعني كاين اللي كيسميهم سيكسيون اناليتيك او سونتر داناليز، سي لا ميم شوز. اذا لي شارج انديريكت نعملوا لا ريبارتيسيون سولون لا ميثود دي سيكسيون اناليتيك. من بعد شنو غادي نعملوا لهم؟ لامبوتاسيون
l'imputation au coût complet باش يعطيوني في الاخر le coût complet. إذا شنو هو le coût complet finalement؟ هو les charges directes زائد les charges indirectes. Les charges directes, après leur calcul simple, on les affecte au coût complet. Les charges indirectes, la répartition. Les résultats de la répartition, هم اللي كيتامبوتاو في لو كو لان ماشي دي كالكول سامبل غندخلوهم غنلحقوهم ديريكتومون بلو كو. الامبوتاسيون يعني كنخرجوا دي كو يونيتير وديك لي ريزولتا ديالهم هما اللي غيتامبوتاو دون لو كو. اذا لا ميثود دي سونتر داناليز هو هذا لو برانسيپ ديالها كيقول بان les charges indirectes, c'est la répartition, c'est la méthode des sections analytiques. Au même bac, la répartition. Les résultats obtenus sont imputés au coût, le coût complet. Et finalement, le coût complet, l'ensemble des charges directes, زائد les charges indirectes اللي عندنا في كونطابيليتي اناليتيك كامله وهذا علاش كيتسمى لو كو كومبلي. كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره ولا لو برانسيپ ديال لا ميثود ديال لو كو كومبلي. دابا لا سويت هي انني غنعمل لا ميثود ديال هاد لو كو كومبلي اللي اهم بارتي فيها هي لا ميثود ديال لي سيكسيون اناليتيك او لي سونتر داناليز. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نعمل لكم الشرح شنو هما لي سيكسيون اناليتيك وكيفاش كنعملوا لا ريبارتيسيون ديال لي شارج على لي سيكسيون اناليتيك. كنتمنى تكون كانت فكره واضحه. لي زانفورماسيون اللي عطيتكم كافيين باش تفهموا بها لو برانسيپ دو لا ميثود دو كو كومبلي. دونك جو reprends pour récapituler un peu شنو هي لا ميثود دو كو كومبلي. دونك ملي كنجي نحسب لو كو كومبلي خصني نحسب لو كو ديالي باغ la totalité des charges اللي كاينين في كونتا اناليتيك. بيان سور après les avoir classées les charges directes بوحدهم و les charges indirectes بوحدهم. شنو هما les charges directes؟ هما la matière première, la main d'œuvre, etc. les charges indirectes هما le transport, la publicité, le loyer, etc. charges directes مرتبطين مباشرة برودوي، indirect مرتبطين بطريقة غير مباشرة في لو برودوي. النتيجة أن لي شارج ديريكت زائد لي شارج انديريكت كيعطيوني دو كو كومبلي. لي شارج ديريكت كيتحسبوا بطريقة سامبل لا ماتيغ بروميير أغلبية في المعطيات في التمرين كيعطيوهم لك تقريبا محسوبين يعني واضحين. لي شارج انديريكت كيتعطاونا سو فورم دو دوني وحنا خصنا نعملو لهم لا ميثود دو ريبارتيسيون سولون هاد لي سيكسيون اناليتيك أولا لي سونتر داناليز باش في الآخر لي ريزولتا أوبتونو كيدخلو في لو كو. دونك في لا بروشين فيديو غادي نحاول نشرح لكم لا ديمارش دو كالكول دو كو وغنشرح لكم لا ميثود ديال لي سونتر داناليز. كنشكركم كنبقى توجور على ديسبوزيسيون اي حاجه مرحبا، اي اسئله اي تساؤلات اي توضيحات انا موجوده. شكرا.